هواي من عندكم يعرف اليوتيوبر حيدر علي. ما هي قصة سرقة بيتهم وسرقة معدات حيدر علي وسلاح والده، ومن يا سنة بدأ حيدر علي مشواره على اليوتيوب. so راح تسمع أحداث راح توقف شعر راسك بهاي الحلقة. يلا. شكرا اصحاب هاي التعليقات الجميله. تريد تعليقك يطلع مثلهم، اشترك بالقناة وعلق قد ما تقدر واضغط like لهاي الحلقة. يابا حياكم والجبوري وياكم. اليوم عندنا قصة جديدة وقصة منوعة، وهاي السلسلة سلسلة حياة المشاهير، ولكن اليوم القصة مليئة بالأحداث القوية والأحداث الغير مملة. لكن هواي من عندكم ما مشتركين بالقناة، يشاهد الفيديو لكن يضغط like وما يشترك بالقناة. ترى هذا الشيء يأثر على قناتنا، وأتمنى من عندكم تشاهدون الفيديو للأخير وتسمعون الأحداث اللي راح تصير بهاي.